السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متتبعين في قناة تعاونية الشفائين للأعشاب الطبية والعطرية. إليكم فيديو جديد وفائدة جديدة وعلاج جديد مع المعالج إبراهيم. نظرا للنزلات اللي كاينين ديال البرد في هذا الوقت هذا اللي هو شهر 12 حتى لشهر 3 كيكونوا يعني معظم العائلات او معظم الدراري الصغار او الناس بزاف كيكونوا مرض بالنزلات ديال البرد، اما يعني الصداع في الراس او الكحه المفرطه يعني السعال او مشاكل في الجهاز التنفسي ضيق التنفس او يعني الابسوريازيت يعني نزلات يعني اللي كيكون عنده مشاكل في الجيوب الانفيه. وصفه يعني سهله الحمد لله، ولكن ما شاء الله يعني كتعطي واحد المفعول جيد جدا للجسم، خصوصا الامراض ديال البرد وما يتعلق بالمشاكل ديال الجهاز التنفسي. هذه الوصفه هذه عباره عن الزنجبيل الاخضر، السكنجبيل الاخضر. ها هو الزنجبيل الاخضر راه معروف وموجود الحمد لله. كتاخذوا هذا الزنجبيل هذا، اما كطحنوه بشي طريقه يعني يتعصر مزيان، طحنوه تقدروا تزيدوا معاه واحد شويه ديال الماء باش يتعصر مزيان يتعصر، او لا ديروه في اله خاصه بداك الاله اللي كتعصر يعني الفواكه منهم هذا الزنجبيل هذا. فاش كتخرج داك السائل كتصفيه وكيبقى لك السائل بوحدو، السائل ديال الزنجبيل ما تزيد عليه والو. هذا السائل ديال الزنجبيل كتاخذو وكتضيف عليه مثلا الا كان عندك 100 ملل ديال هذا الزنجبيل هذا خالص، يعني الزنجبيل بوحدو 100 ملل، كتضيف ليه تقريبا ربع كيلو ديال العسل. ربع كيلو ديال العسل كتشد ربع كيلو ديال العسل كديرو في اناء وكتضيف عليه هذا الزنجبيل هذا وتخلطو ديرو في حمام مريم، يعني حمام ساخن شويه، وتحركو مزيان حتى تحس به على انه تخلط، يعني داك العسل تخلط مع داك الزنجبيل، وكتضيف عليه الزيت الاساسي ديال الكاليبتوس وديال فليو او الكاليبتوس والخزامه. كتضيف عليه تقريبا 12 قطره ديال الكاليبتوس زيت الاساسي ديال الكاليبتوس و12 قطره ديال زيت الكاليبتوس ديال فليو او الخزامه، وكتحركوا مزيان وكديروا في شي اناء او شي قرعه بحال هكا. هذا هو السيرو، كديروا في شي قرعه وكتسد عليه وتخليه 24 ساعه، ولا بغيتي تستعملو كتحركوا مزيان وكتحلوا ان شاء الله تعالى. راه وصفه جميله جدا. ها هو بحال هكا، هو هذا هو الزنجبيل، هو هذا يعني كيكون عباره عن سائل بالعسل والزنجبيل، هو هذا بحال الشكل ديال السيرو، ولكن تبارك الله يعني ما شاء الله يعني كيعطي واحد الحروريه، وفي نفس الوقت كتحس على انك تشرب الدواء لله الحمد، خصوصا الجهاز التنفسي. حنا نتكلم عن الامراض ديال الجهاز التنفسي فقط. هذه الطريقه هذه مزيانه للناس اللي عندهم الكحه، السعال، كل ما يتعلق بمشاكل ديال الجيوب الانفيه والصدر. هذه الوصفه هذه الحمد لله وصفه طبيعيه 100%، اعطوها لولادكم ونتمنى تكونوا استفدتوا معنا. الى لقاء اخر وفيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.